انا دلوقتي يا جماعه على الكافيه بتفرج على ماتش برشلونه، انا عندي برد خلق اصلا، فعايز اجرب حاجه كده مع الراجل اللي جنبي ده، بص الراجل ده، اجرب حاجه بس مش عارف هيسمعها بقى ولا لا. الله يخرب بيت الصين على اليوم اللي رحنا فيه الصين ده، كان يوم مهبس يا ساتر يا رب. تعال كابتن، تعال والله تعال كابتن، مفيش حاجه والله، والله بهزر معاك والمصحف بهزر معاك، تعالى بس. سلام عليكم يا غوث، شاي كرام. سلام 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 سلام. اوه فاضل الغرميد. सारी दुनिया चाट के